السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، متابعين قناة مدينة تي في، مرحبا بكم في فيديو جديد. نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وتكونوا في صحة جيدة ان شاء الله. الاخوان، بالنسبة لهذا الفيديو هذاك راه كنت حطيت واحد الفيديو قبل من هذا، تحيد مسحاتو يوتيوب، حيت كنت كنشرح لكم فيه كيفاش انكم تدخلوا تشوفوا المنحة واش مقبولة في الموقع ديال الدعم، والطريقة كيفاش تشوفوا مسار، يعني واش راكم دايرين مسار في الموقع ديال الدعم الاجتماعي المباشر. تحيد، المهم ما عليناش. دابا في الفيديو ان شاء الله، بزاف ديال الناس كيسولوا على الدفعة ديال يناير 2025 واش دخلت ولا باقي. بالنسبة للدفعه الاخوان، راه باقي حاليا باقي ما طلعتش في ال site ديال AST ديال الدعم الاجتماعي المباشر، لاسباب غامضة، يعني باقي ما بانش. ولكن على ما كنظن ان السبب هو حيت دابا كاينه سنة جديدة وكاينه دفعه جديدة ان شاء الله ديال يناير اللي غادي تكون فيها واحد الزيادة بالنسبة للناس اللي كيستافدوا من المنحة الشهرية اللي عندهم الوليدات. يعني هادشي راه عادي، حيت راه كاين بزاف ديال الاسر اللي كيستافدوا من هاد الدعم، وضروري هما راه غيديهم الوقت، يعني باش كل واحد انه غيصيفطوا له راه ضروري خصك كيفيريفيو داكشي، كيفلتريو، مثلا غيشوفوا الاسر اللي غادي تستافد من هاد الزيادة واللي ما غاديش تستافد. وواحد القضية الاخوان اللي كنصحكم بها هو انكم تدخلوا تشوفوا، تدخلوا لل site ديال السجل الاجتماعي الموحد وتشوفوا النقط ديالكم. هذا اول حاجة، تشوفوا النقط ديالكم واش باقا مزيانه، يعني اللي غتسمح لكم انكم تستافدوا من الدعم، اللي ما فايتاش 9.74. وديك الساعة تدخلوا عاوتاني حتى المنصة ديال AST ديال الدعم الاجتماعي المباشر، تشوفوا واش باقي الطلب ديالكم مقبول او لا مرفوض. الا كان باقي مقبول راه ما تخافوا حتى بشي حاجة. وواحد النصيحة للناس اللي عندهم امو الشامل، يعني ما كيستافدوش من امو تضامن بالمجان، يعني عندهم امو الشامل ديال الفلوس اللي كيخلصوها شهريا. بالنسبة لهاد الناس هادو اخوان، حاولوا تاكدوا تشوفوا واش la CNSS ما كيسالكمش، يعني تاكدوا بلي راكم خلصتوا هاد الشهر هذا ديال يناير، يعني la CNSS ما كيسالكمش. راه الا كيسالكم راه ما غاديش يصيفطوا لكم في هاد الدفعة هادي، يعني غادي ترفض. هادي القضية راه باينة، حيت راه بزاف ديال الناس راه كانوا قبل مثلا كيسال لهم la CNSS امو الشامل، كيسالوا لهم كتلقى مثلا كيسال لهم شهرين بعد 3 شهور وباقي كيستافدوا، ما يعني من الدعم باقي كيصيفطوا لهم ديك المنحة الشهرية. ولكن راه في هاد السنة هاد الجديدة اللي دخل فيها 2025 راه ما غيخليو حتى شي واحد انه la CNSS كتسالو غادي يصيفطوا له الدعم، راه ما يمكنش. يعني هاد الناس هادو راه كاملين غيتغربوا، راه يعني غيدوزو من الغربة. راه حاليا الاخوان راه كاين الغربة، كما قلت لكم الاخوان راه كاين الغربة. يعني هاد السنة الجديدة ديال 2025 وهاد الدفعة ديال يناير راه غادي يكون فيها الغربة ديال بصح، يعني اكثر من الشهر اللي فات. راه كما سمعنا في الشهر اللي فات راه بزاف د الناس اللي وقفوا لهم هاد الدعم، يعني طلعوا لهم المؤشر، يعني راه كاين الغربة ديال بصح. يعني حاولوا تدخلوا للمنصه ديال السجل الاجتماعي الموحد، تشوفوا بعدا النقط ديالكم، ودخلوا للمنصه عاوتاني ديال الدعم واش باقي عاد وضعية الطلب ديالكم باقي مقبول. وعاوتاني بالنسبة للناس اللي عندهم وليدات اللي كيستافدوا من منحه شهرية، اللي عندهم وليدات كيقراو، حاولوا يدخلوا للمنصه وتاكدوا من المسار، يعني واش دايرين مسار او ما دايرينش. إلا ما كنتوش دايرين المسار حاولوا تدخلوا المسار ديال وليداتكم باش تستافدوا من الزيادة اللي كاينه في هذا الشهر ان شاء الله، حيت راه ما درتوش مسار راه ما غاديش تكون ديك الزيادة. يعني واخا الدري هو كيقرا ولكن ما دايروش المسار وواصل السن ديال التمدرس راه ما محسوبش كيقرا. يعني علاش كنصحكم ديروا مسار، ديروا له مسار. بالنسبة اي طفل كيقرا دخلوا له مسار. وكاين واحد القضية الاخوان تفكرتها قبل ما ننساها، كاين الناس اللي عندهم مشكل في مسار ما كيبغيش يدخل لهم مسار. القضية الاخوان، خصكم تمشيو للمؤسسه ديال المدرسة اللي كيقراو فيها ولدكم ولا بنتكم، تمشيو عند المدير. راه كاين شي مشكل تما، اما كتلقى شي حرف باش مسجل الحرف اما بال français ولا بالعربية او لا تاريخ الازدياد، راه كيكون شي خطا تما. ملي تسجل في ديك المؤسسة كيكون داروا له شي خطا في السمية وما كيجيش، ما كيكونش، ما هو ما كيتقبلش في الاخر في المنصة ديال الدعم حيت كيكون فيه خطا. حاولوا تصلحوا هذا المشكل، تمشيو للمؤسسه ديالكم اللي كيقراو فيها ولدكم، قولوها للمدير باش يصلح لكم هذا المشكل هذا باش يدوز المسار. راه هذا هو المشكل باش كيترفض المسار، كيكون هو صح كيقول لك خطا، يعني كيكون المعلومات اللي مسجله في الادارة ديال المدرسة والاخر والمعلومات اللي مسجله في الاجتماعي الموحد ما كتكونش مطابقه. يعني داكشي علاش كيقول لكم ودي راه مسار خطا واخا هو صحيح. وهادشي اللي كان الاخوان والناس، يعني بالنسبة للناس اللي كتقول راه كاين شي مشكل في هذه القضية ديال راه باقي ما بانش الدفعة وكذا، راه تعطلوا هذا الشهر، راه عادي يا الاخوان، عادي، يعني ما تخافوا حتى بشي حاجة. نتوما غير تاكدوا باللي راه ما عندكم حتى شي مشكل في المنصة، ما تخافوا حتى بشي حاجة، وان شاء الله يقدر راه في هاد اليومين هادي ان شاء الله راه غادي تطلع الدفعة ان شاء الله في الموقع. وهادشي اللي كاين الاخوان في الفيديو، نتمنى ان شاء الله تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو. حاولوا تبارطاجيوه باش يوصل المعلومة لاكبر عدد من الناس يستافدوا ان شاء الله، وتسناونا فيديو جديد ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.